السلام عليكم أعزائي المتابعين، لازلنا مستمرين معاكم في موضوع أطعمة طيور الكوكتيل. اليوم بنقدم وجبة بذر دوار الشمس. كما ذكرت سابقا إخواني، هناك مجموعة كبيرة من الأطعمة اللي بياكلها طائر الكوكتيل خاصة وبقية الطيور عامة، ولكن احنا نتكلم اليوم عن طائر الكوكتيل. فالبعض بيسأل ايش بياكل، مع العلم انه في هناك اكلات كثيرة واطعمة كثيرة لهذا الطائر، منها وجبة اليوم الا وهو بذر دوار الشمس. طبعا اخواني مهم جدا تقديم بذر دوار الشمس لو مرتين في الاسبوع، ومو على طول. طبعا في البعض يضع دوار الشمس على طول يوميا، فهو يا اخواني ممكن يعمل تشحيم لانه مادة دهنية قوية صحي مفيدة، ولكن اخواني كثرتها بتضر. يعني يكفي مرة الى مرتين في الاسبوع. اليوم انا مقدم لهم البذر دوار الشمس. شوف كيف الاقبال عليه، يعني هي واضح امامكم. هون في حبوب، شوفوا الحبوب الدخن ما اقبلوش عليها لانه سبحان الله التنوع مفيد. فهنا لما قدمت لهم بذر دوار الشمس راح ياكلوه بنهم. شايف كيف بتدافعوا على بذر دوار الشمس؟ ما شاء الله، الله يرزق الكل. هاي زي ما حكيت لكم حبوب الدخن، ولا طير على حبوب الدخن. طبعا شيء اكيد اخواني لما يخلص بذر دوار الشمس الطيور راح تاكل الدخن. طبعا اخوان بذر دوار الشمس حجم صغير خاص بالكوكتيلات. اصغر حجم في حبوب بذر دوار الشمس لسهولة تقشيره اخواني، والله يرزق الكل.